الفن بنختلف بتعريف مفهومه، وهو موجود بكل حدا فينا وبطريقة مختلفة بنستمتع فيه. بيان لأتمتتها بفن الماندلا وليه يلي كتير حابة أشوفها معكم على مسرح جيل، بنتعرف على بعض مع بيان. مرحبا، أنا اسمي بيان وعمري 14 سنة. لما خبروني إنه تم اختياري لمنصة دت للتحدث عن موضوع أو حتى إنجاز، فرحت كتير وفكرت كتير، واكتشفت إني أنا كمواطنة سورية بقائي على قيد الحياة لحد 2018 هو بحد ذاته إنجاز. من برزة لريف بلودان، بعدها بيروت، مصر وتركيا. أبدا ما كنا نتوقع نعيش حياة الحال اللي كنا نقرأ عنها بكتب التاريخ، عن البدو الرحل بحثا عن والاستقرار والمتعة. المتعة مفهوم كتير واسع. واحدة من أساليب المتعة هي الماندلا. فن الماندلا متعة مفهوم الفن مفهوم واسع كتير. الماندلا هو فعل الأشياء بمهارة، هو التنوع، هو الخوض في عمل ما لإكسابه صفة الجمال. لما دورت على معنى الفن يخ يخ يخ. مساء الخير، أهلا وسهلا فيكم جميعا. من البداية كنت عم يسألوني شو توقعاتك، ما عندي أدنى توقع. للحقيقة إنه شجاعتهم بتكفي، وعمر أثبت إنه هو قادر، وبيان دقيقتين بتصير جاهزة وبنرجع لكم. نحن أخذنا بالكورس إنه ممكن تصير هيك مواقف على المسرح، إنه الواحد يتوتر أمام الجمهور، وأنا حقيقة صار معي هيك. مرحبا، أنا اسمي بيان وعمري 14 سنة. لما خبروني إنه تم اختياري لمنصة دت للتحدث عن موضوع أو حتى إنجاز خلال 12 دقيقة فقط، فرحت كتير وفكرت كتير، واكتشفت إني أنا كمواطنة سورية بقائي على قيد الحياة لحد 2018 هو بحد ذاته إنجاز. من برزة لريف بلودان، بيروت، بعدها مصر وتركيا. أبدا ما كنا نتوقع نعيش حياة الحال اللي كنا نقرأ عنها بكتب التاريخ، عن البدو الرحل بحثا عن الكلى والماء. بس نحن عشناه، لكن بحثا عن الأمان والاستقرار والمتعة. المتعة موضوع واسع كتير. من أساليب المتعة هي الفنون، والفنون كمان موضوع واسع كتير. ولما دورت على التعريف للفن إنه وجدت أمامي تعريف كتير مشتركة، اليوم حابة أذكر لكم بعض منها. الفن هو فعل الأشياء بمهارة، هو التنوع، هو الخوض في عمل ما لإكسابه صفة الجمال. أنا بالنسبة إلي بتتواجد متعتي وقت أرسم الماندلا. الماندلا هو فن هندي الأصل، كانت بدايته بالقرن ال11. ترسم الماندلا عادة تبدأ بدائرة صغيرة وبتنتج حواليها رسومات أو أشكال هندسية مختلفة. الماندلا إلها طرق عديدة لرسمها.
اليوم حابة أذكركم طريقتين منها. عادة ما ترسم المندلة على ورق أو ترسم على حجر أملس السطح مثل ما شايفين هون. المندلة ما بس هيك رسومات، كمان إلها فوائد. من فوائد المندلة إزالة التوتر، فبالتالي هي بتعطي راحة نفسية، بتساعد على التركيز والصبر. انت وقت تقعد ترسم رسمة لازم تكون كتير مركز فيها، لأني أي خطأ بهذه الرسمة رح يخرب لك النتيجة اللي انت كنت بتنتظرها. وبدها صبر كمان. وقت انت تقعد ترسم رسمة أحيانا ممكن لمدة 6 ساعات أو حتى يومين، فانت هون بتكون صبرت كتير لحتى تنال على النتيجة اللي انت بتنتظرها. خليني شوي احكي لكم عن الانجازات تبعي. انا اول رسمة رسمتها كانت السنة اللي فاتت ب 2017. اول انجاز كان هذا، كان كتير بسيط، ما كان في كتير تنوع بالشكل المندلة، ما كان عندي اي فكرة عن المندلة، كانت بس مجرد رسمة. بعدها حبيت أعرف عن المندلة أكتر وأكتر، واكتشفت إنه المندلة كمان ترسم بالبيكار. يعني أنا هون استخدمت الأشياء اللي تعلمتها من المندلة واستخدمت البيكار ونوعت بالأشكال، كان فيها تنوع أكتر وتناسق الأشكال مع بعضها. بعدها استخدمت المندلة للتزيين، كان وقتها عيد المعلم، رسمت رسمتين. هون رسمت كذا مندلة بطرف الصفحة، تقريبا أخذت نص الصفحة. كان كل رسمة مندلة مسؤولة عن لون معين، لشكلت شكل ما له معنى تقريبا، كان بس هيك نص الصفحة، وكان بالفراغ مكتوب ريت ملاك ونص كتلوصن، يعني عيد معلم سعيد. بعدها حطيت تحت بالفراغ ممكن نشبهها لشكل الورقة، وعبيت جواتها مندلة. كمان هون بدل ما ارسم دائرة واللي هو الشكل المعهود للمندلة، رسمت ربع دائرة، بحيث اني انا بدأت من زاوية الصفحة وامتديت بالمندلة لأخذت مساحة منيحة. كمان كان كل قسم مسؤول عن لون معين، لصار هيك في نتيجة بالرسمة نفسها. نفس الكتابة كانت مكتوبة هون، بس المرة حطيت رسمتين من هذه ورقة الشجر ورسم جواتها كمان مندلة. بعدها فكرت وحبيت ضيف شيء لهذا الفن، ضيف شيء جديد. فكرت لحتى سويت طريقة، واللي هي ليش ما أنا أرسم اسم معين وحط جواته مندلة. حبيت الفكرة، قررت طبقت هاي الفكرة باسم نسرين. ما كان واضح أبداً، لا الحروف عن بعضها كانت واضحة، حتى إني رسمت المندلة برصاص. بس بعدها فيني لكم اتدربت أكتر، وكانت الرسمة هي الثانية. هون استخدمت الألوان أكتر، كانت أحجام الأحرف مع بعضها متناسقة أكتر، حتى إني نوعت بالأشكال الهندسية اللي جوا المندلة. كمان هذا نفس الاسم، نفس الطريقة من المندلة، كان اسم ميرفت. حالته قبل التلوين كانت هيك، وبعد التلوين كانت هيك. خليني أخبركم شوي كيف أنا برسم هاي الطريقة. أول شي برسم الاسم، بعدها برسم برصاص المندلة، بعدها بجيب مسطرة وبقيس إنه أنا هون لازم يكون عندي مثلا برتقالي، بعدها بنفسجي، بحيث يكون كل الألوان قد مقاسات بعضها، ما يكون فوق في أحمر زيادة عن تحت. بعد ما أقيسهم بحط بختار الألوان وبلون فوق الرصاص، برسم يعني، وبالأخير بمحي الرصاص عشان بس تضل الألوان، وبتطلع عندي هاي النتيجة. كمان هون بنفس الطريقة كنت كاتبة اسم إسان، بس هالمرة هون في اختلاف بسيط، واللي هو أنا ضفت أرقام بما أنه هي كانت لأنسة رياضيات، فزينتها بالأرقام. هون أول مرة برسم اسم وفوقه الشكل. أنا هون استخدمت حرف الأن وفوقه شكل التاج. كمان تحت كتبت الاسم وحطيت التاج على الجوانب.
أنا في كتير منكم ما كان بيعرف عن فن الماندلا وهلأ تعرف عليه. فن الماندلا ما رسم على الكمبيوتر، بالعكس هو جهد أشخاص لمئات السنوات لحتى وصل لهي الدرجة ولهي النتيجة. أنا حلمي بيوم من الأيام أحسن أرسم الماندلا بهي الطريقة. بالنسبة لي الأصعب لأنه الخطوط بتكون معبرة عن الماندلا نفسها وعن الشكل. الخطوط بتكون مسؤولة عن شغلتين، عن الماندلا وعن الشكل نفسه. وحلمي اللي رح أحققه قريبا إن شاء الله إني أفتح متجر على الإنترنت لبيع هاي الطريقة من الماندلا اللي نالت إعجاب كتير من صديقاتي. حخبركم شيء أخير. كتير حلو إنه نحن نحط بصمة بشي نحن منبدع فيه، يكون هذا الشي نحن اللي سويناه. حط بصمتك بمجال أنت بتبدع فيه وكون أنت البداية. لكم شيء، أنا وقتها كان عمري 10 سنين طلعت على المسرح. ما بتذكر أبداً إني أنا كنت بهذا التوتر وهذا الخوف والخجل. ما بتذكر أبداً إنه هن دربوني لا تخجلي لا تخافي، بينما إني أنا هلأ هون خايفة وخجلانة ومالي عارفة شو أعمل. اكتشفت إن الإنسان كل ما كان أصغر كل ما كان شجاع أكتر.